السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم محمود سليمان من قناة طارود سماء المحبة. مواليد برج الأسد، أنا آسف اتأخرت عليكم في توقعات شهر فبراير، وبعتذر منكم جدا على التأخير ده، ولكن جاي لكم بتوقعات جريئة جدا وقوية جدا لشهر من أهم شهور عام 2026 في حياتكم. وكمان توقعات النهاردة بتبشر بأحداث هتحصل معاكم على مدار العام مميزة، وبتجاوب على أسئلة كتيرة جدا انتوا بتسألوها لأنفسكم أو سألتوها لأنفسكم بالفعل، تحديدا على وضعكم العاطفي وعلى وضع الاجتماعي، لأن أنا شايف إن انتوا عندكم نصرة بمشيئة الرحمن على عدو وكارما قوية جدا بتحصل في حد عايز يأذيكم أو عايز يلحق بيكم ضرر، بالإضافة إلى أحداث جميلة جدا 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 ومبشرة ليها علاقة بحاجات استنتوها على وشك إن هي تحصل، وليها علاقة بترسيم في علاقة حب أو بنوايا جادة من الشريك، وعلاقة من الممكن إن هي تتحول لترسيم. وأخبار جيدة برضو للمرتبطين واللي عندهم مشاكل أو المنفصلين في علاقتكم العاطفية. شهر فبراير من أهم شهور هذا العام. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة، وما تنسوش تشبكوا طاقتكم بطاقتي عن طريق كتابة تعليق حلو. دعمكم لينا من خلال خاصية سوبر سانكس بيفرق معانا جدا، وبيساعدنا على تقديم محتوى بجودة أعلى وبشكل مستمر. وبدون ما نطول في المقدمة، يلا نبدأ بسم الله. ونبدأ بسم الله. يا مواليد برج الأسد، أخرت عليكم جدا في توقعات شهر فبراير الشهر ده، بس انتوا دلوقتي بتشوفوا الفيديو ده اتسجل يوم 5 فبراير، ممكن تشوفوه يوم 6 أو يوم 7 فبراير. فخلينا نشوف كشف 7 أبعاد. توقعات برج الأسد إيه لشهر فبراير؟ كشف 7 أبعاد. توقعات برج الأسد لشهر فبراير. كشف 7 أبعاد. توقعات برج الأسد لشهر فبراير. نبدأ بسم الله. الإمبراطور، عجلة الحظ، ملكة العصيان، فتى الكؤوس، أربع عصيان، الكاهن. طيب، احنا قدام مع بعض يا مواليد برج الأسد، بقالنا سنين مع بعض. كتير منكم بيتابعوني من سنوات، كتير منكم حضروا معايا العشرات، وكتير حضروا المئات من التوقعات. فانتوا عارفين، واللي أول مرة يحضر، أول بعد معانا هو بعد الماضي، اللي بيكشف أحداث الماضي عندكم والحاجات اللي حصلت بالفعل، أو أبرز التغييرات اللي حصلت في حياتكم بالفعل الفترة اللي فاتت، مش اللي لسه هتحصل. فهنا أنا شايف إن حصل تغيير كبير جدا في عجلة حظكم. عجلة حظكم يعني إيه؟ يعني القدر، كأن في نوع ما من الحظ السعيد انتوا حصلتوا عليه بشكل معين، نوع ما من المكافآت القدرية أو من الحظ السعيد اللي حصلتوا عليه يا مواليد برج الأسد. والحظ ده ساهم نوعا ما
في استقرار حياتكم وتوازن حياتكم ونهاية مشاكل كتير بتمروا بيها، وكأنكم بتقفوا مرة أخرى على رجليكم وحياتكم تستقر بعد فترة من العكوسات. برضو ظاهر أحداث مهمة، ظاهر إن الاستقرار ده جاي نتيجة حماية شخص ليكم. يعني ظهر كارت الإمبراطور، يعني بنقول إن في شخص قريب منكم. الشخص ده ممكن يكون شريك حياة، ممكن يكون مدير في العمل، ممكن يكون مسؤول كبير، ممكن يكون صديق أو حد من العائلة. دور الشخص ده بيختلف من حد الآخر منكم، ولكن هو شخص ذو سلطة أو معاه فلوس أو وضعه المالي جيد أو مرتاح يعني. والحد ده زي اللي حماكوا، زي اللي أنا شايف قدامي إن هو قدم ليكوا حماية أو حماكوا أو وقف جنبكوا أو كان ليه دور كبير في تغيير عجلة الحظ عندكم. الشخص ده على فكرة يا جماعة ساعدكم كمان في ان كنتوا تحصلوا على حاجة انتوا عايزينها. يعني زي اللي كان في حاجة انتوا نفسكوا فيها والشخص ده ساعدكم في الحصول عليها. كمان ظاهر هنا اللي بيحصل معاهم الكلام ده يا جماعة، عشان اعرف بس الطاقة ماشية معايا صح ولا لأ. اللي بيحصل معاه اي حاجة بتتقال في القراءة، التعليق بتاعكم بيفرق معايا جدا في دقة التوقعات وفي دقة المتابعة معاكم في الطاقة. فأنا بحب أقرأ تعليقاتكم من يوم ما عملت القناة لحد وقتنا هذا. مفيش تعليق اتكتب واتكتب آلاف التعليقات ومفيش تعليق واحد فوته. كمان جاي هنا ملكة العصيان، بس دور ملكة العصيان جاي هنا في وضع غريب جدا، لأن جاي معاها كارت الكاهن. فكارت الكاهن هو كارت من كروت الترسيم والزواج، تمام، والمرتبط بالمرأة أكتر. يعني طبعا القراءة الطاقة اللي احنا فاتحينها النهاردة دي هي طاقة عامة، طاقة مرتبطة بالرجال والنساء، ولكن النقطة دي بالذات مرتبطة بالنساء أكتر. يعني كأن امرأة الأسد يا إما حصل ترسيم يا إما أنت في انتظار ترسيم على وشك خلاص إن هو يحصل عندك، أو زواج عند البعض منكم، أو لو مش عندك فعند حد عزيز عليكي. طيب بالنسبة لرجل الأسد، رجل الأسد أنا شايف إن في امرأة في المحيط بتاعك. المرأة دي زي اللي هتدعمك وهتقف جنبك، بس هيكون ليها دوافع السيطرة عليك. يعني في امرأة عندك في المحيط بتاعك، المرأة دي طاقتها إيجابية جدا، ليها كاريزما، ليها ظهور، وكمان هي عايزة لو انت حتى متجوز هي عايزة تخش معاك في علاقة زواج أو إنك أنت تتجوزها. ممكن يكون وضعها المالي جيد، عندها وظيفة جيدة لو بتشتغل، أو عندها وضع مالي جيد، أو حتى شكلها كاريزماتيك في المجتمع، بس هي هدفها السيطرة عليك نوعا ما، ومش من العلاقات الآمنة بالنسبة ليك. بالنسبة لامرأة الأسد شايف إن انتوا قريبين جدا من خطوة ترسيم، والمتجوزين بالفعل او لو الترسيم دوت مش عندكم فهيكون عند حد عزيز عليكم قوي، وشايف عندكم حظوظ جيدة على الصعيد المالي وعلى الصعيد العاطفي. طيب نشوف البعد التاني. قاس السيوف، فتى السيوف، ملك السيوف، العالم، 7 كؤوس، ملكة الكؤوس. طيب البعد التاني بعد الحدث، انتوا هنا رافعين السيوف.
تمام. يعني اللي ظاهر لي منكم هنا الحدث ده اللي هو الوقت الحالي، أحداث الوقت الحالي، الأيام اللي احنا فيها دي ممكن طاقة أسبوع قادم، ال7 أيام الجايين. يعني نقول مثلا معانا لحد إيه، يوم 12 أو يوم 13، حتى تلاقوا رقم 7 جاي هنا في مراية بوابة الحدث، وجاي برضو رقم 10. أقصى رقم معانا هنا هو رقم 21، بس مش أكيد لأنه جاي في دافع الماضي، فأقصى رقم هو 10. طيب معنى الكلام ده إيه؟ فتى السيوف، انتوا رافعين السيف في موقف معين. يعني في موقف معين انتوا رافعين فيه السيوف، أو واخدين فيه موقف أو تحدي، أو معارضين فيه اللي حواليكوا، أو في حالة تحدي مع اللي حواليكوا. طب والتحدي ده انتوا فيه ليه؟ طبعا أسباب بتختلف من شخص لآخر، بس عموما بتجتمع الأسباب بتاعة التحدي اللي عندكوا ده في إنكوا ما ينفعش تخسروا في الموضوع ده. انتوا في قصة دلوقتي من القصص اللي هتحكوها لأبنائكوا، من قصص الحقوق اللي انتوا بتستردوها، من القصص اللي انتوا تربيتوا ان انتوا ما تتراجعوش فيها. انتوا في موقف دلوقتي في تحدي، رافعين سيف، رافعين سيف في وش ناس كتير، شايف علاقات كتير حواليكوا، ناس كتير، ربما محيط كامل. يعني ربما ناس كتير جدا كانوا حواليكوا قبل كده، او كانوا ملتفين حواليكوا، او كانت علاقتكم معاهم مقربة. شايفكم هنا رافعين السيوف في وش الناس دول، حتى ان بيجيلكم عروض من الناس دول لتسوية الخلافات او لانهاء الخلافات معاهم. ولكن هنا شايف ان انتوا رافضين رفض تام، والمسألة بالنسبة لكم اقرب الى مسألة مبدأ. طبعا الامر ده بيصنع ليكم عداء. يعني شايف هنا في رجل، الرجل اللي انتوا شايفينه ده اللي هو ملك السيوف. ملك السيوف ده عدو، ده حد رافع السيوف في وشكوا، وعلى فكرة هو قوته اكتر منكم. يعني انتوا بالنسبة له فتى السيوف، لكن هو ملك السيوف. فهو ممكن يكون نوعا ما حد واخد موقف هجومي. انا ما بقولش بيهاجمكوا، لان جاي مراية الكارت ده ملكة الكؤوس، ان الحد ده نوعا ما آه ما خدش يعني موقف هجومي لسه، او ما خدش حاجة عشان يأذيكوا او خطوات ان هو يأذيكوا. ولكن الحد ده جواه طاقة شر كبيرة جدا تجاهكوا. ممكن يكون عند البعض منكم شريك سابق، حد كنتم مرتبطين بيه قبل كده وسبتوه. وممكن يكون عند البعض منكم طرف ثالث، وممكن يكون عند البعض من طرف ثالث سواء من أهل الشريك أو أيا كان. بس هو حد يعني إيه، شديد القوة، حد قوي، حد مش سهل، وزي اللي رافع السيوف في وشكوا. وفي امرأة هنا شايفها ملكة الكؤوس دي واقفة في الظل. يعني ممكن تكون المرأة دي مرتبطة بالشخص ده. يعني ممكن يكون ملكة الكؤوس دي، المرأة دي، في بينها وبين ملك السيوف اللي هو الشخص اللي ضدكوا ده زي علاقة ارتباط أو زواج، أو تكون مراته، أو يكون في بينهم علاقة معينة. والمرأة دي طاقتها حلوة. يعني المرأة دي زي اللي طاقتها حلوة تجاهكوا، أو بتحاول إن هي إيه، آه تنهي المشاكل، بتحاول إنها تلطف الأجواء، تهدي الشخص ده شوية. بس الشخص ده عدو لا يستهان بيه في الطاقة بتاعتكم في الوقت الحالي. طيب البعد الثالث، بعد النتيجة، 10 كؤوس، 4 سيوف، 7 عصيان، الاعتدال، فارس العصيان، آسر العصيان. من هنا بقى بنبدأ نشوف توقعات شهر فبراير، اللي هو ايه اللي هيحصل معاكم في أحداث شهر
فبراير لحد نهاية الشهر. بيظهر ان الفترة دي، المرحلة دي هي مرحلة تعافي. يعني حتى اللي عندهم منكم مشكلة صحية هيكون في تعافي من أزمة أو من مشكلة صحية. عندي كتير جدا منكم هيكون في تعافي، حتى لو التعافي ده روحاني، لو انتوا بتخفوا من عوارض أو من أسحار، أو حتى لو كان التعافي ده نفسي، بتخفوا من صدمة أو من فترة صعبة أو من اكتئاب، أو حتى لو التعافي ده عاطفي، بتاخدوا خطوة موف اون في علاقة وبتنتقلوا لعلاقة تانية. بس شايف ان كنتوا في حالة تعافي، كأنكم بتتجنبوا المشاكل وبتحاولوا تستعيدوا طاقتكم الإيجابية. شايف ان كنتوا يعني بتتجنبوا الخلافات، بتتجنبوا المواجهات، بتتجنبوا المشاكل، بتستعيدوا طاقتكم الإيجابية. وكمان شايف هنا 10 كؤوس ان في علاقة ارتباط في حياتكم، حد انتوا معاه في علاقة ارتباط، والعلاقة دي لو ما كانتش اتحولت لزواج فهي في الغالب بشكل كبير هيكون عندكم ترسيم في شهر فبراير. طيب لو كنتوا متجوزين فهي نهاية خلافات عند المتجوزين، وصلح للمرتبطين، واستقرار علاقة، بالإضافة إلى وفرة مالية أو إمكانيات مالية كويسة. شايف إن استقرار العاطفة عندكم بيحل لكم مشاكل كتير. الشريك بيكون داعم ليكم جدا، زي ما يكون بيساعدكم في حاجات كتير، بيكون دوره بناء في حياتكم، بيكون دوره بيصنع تأثير إيجابي. وهنا ظاهر السبع عصيان مع ملك السيوف. فاكرين بقى الشخص اللي احنا قلنا ان هو عدو ليكوا؟ هنا السبع عصيان زي ما انتوا شايفين، شخص ماسك عصاية على هيئة ثعبان، وزي ما يكون بيضرب بيها الارض او بيضرب بيها عصيان اخرى موجهة نحوه. طبعا الصورة دي هي صورة سيدنا موسى او الصورة الرمزية، عذرا، الصورة دي هي الصورة الرمزية لسيدنا موسى، اللي هو ماسك العصاية اللي اتحولت للثعبان، فألق ما بيدك فإذا هي ثعبان تلقف ما يأفكون. فهنا أنا شايف إن كنتوا زي ده ربنا هينصركوا على العدو ده. ممكن يكون العدو ده شديد القوة، شديد الظهور، زي مش عدو سهل زي ما شرحنا وضعه في الفترة أو في البعد السابق، إلا إن هيكون ليكم نصر على الشخص ده زي نصر سيدنا موسى على سحرة فرعون. يعني يكون نصر إعجازي على الشخص ده. والنصرة اللي عندكم دي يا جماعة فيها زي استجابة دعوة، أو فيها زي معجزة هتحصل، أو فيها زي حاجة إعجازية هتحصل، حتى هتكسبكم احترام الناس اللي حواليكوا. وحتى من شدة ما انتوا معاكوا الحق، او من شدة ما متوقع للشخص ده كارما سيئة، او متوقع ليكم نصر بكارما سيئة على الشخص ده، ده كان من اسباب اللي خلى المرأة في حياة الشخص ده تسعى ان هي تخليه يتجنب الخلافات معاكوا، او تسعى في ان هي تبعده عنكوا. ده كان خوف عليه من الكارما على فكرة، لان ظاهر هنا برضو تدخل روحاني، ظاهر هنا زي رجل حكيم، او ظاهر هنا زي رجل روحاني كانت نصيحته بتجنبكم من البداية، لان اذيتكم هيكون ليها عواقب كبيرة جدا على الشخص اللي هيسعى لإيذائكم. طيب البعد الرابع بعد المراية، 3 سيوف، العدالة، 6 عصيان، الموت، القوة، ملك العملات. حلو. البعد الرابع اللي هو الناس بقى بتشوفكوا ازاي، الناس اللي حواليكوا شايفين اللي بيحصل معاكوا او شايفينكوا ازاي.
مبدئيا يا جماعة الناس اللي حواليكوا شايفين ان العدالة هي انتوا. يعني ايه العدالة هي احنا؟ ما هو مش ربنا مع المظلومين؟ يعني قال لك ان دعوة المظلوم مستجابة وان كان كافرا. ما شاء الله، يعني انا حاسس بطاقات ناس كتير معايا مؤمنين، مفيناش كفار الحمد لله، فكتير مننا مؤمنين. فعشان كده لما تتظلموا يبقى انتوا العدالة المتجسدة في وجه الظالم اللي هيفضل يخاف من تحقيقها أو يواجهها طول حياته، وهيواجهها تاني في يوم الدين. يعني انتوا العدالة المتجسدة لأعدائكم. ده اللي الناس شايفينه. الناس شايفين ان انتوا بتمثلوا العدالة، وبتمثلوا العدالة بقوة. يعني شايفين ان انتوا هيكون عندكم نصرة او كارما قوية جدا، كارما هتضرب بقوة او بالفعل ممكن تكون الكارما دي بتضرب في الوقت الحالي أعدائكم بقوة، وده اللي ظاهر للناس. الناس شايفين على فكرة ان انتوا اتجرحتوا، شايفين انتوا اتجرحتوا جامد، اتأذيتوا، اتوجعتوا، في ألم شديد في قلبكم. اللي انتوا مريتوا بيه مش سهل، مش تجربة سهلة. عندكم ذكريات مؤلمة، اتخذلتوا في أقرب ناس ليكوا. وحتى على فكرة بعضكم عندكم حزن على ناس ماتت. يعني عندكم حزن بسبب موت حد عزيز عليكوا، أو حزن بسبب أحداث وفاة. شايف إن الوجع في قلوبكم قوي جدا، عشان كده انتوا بتمثلوا العدالة. وشايف إن هيكون عندكم نصرة. النصرة دي خلاص يعني هي على الأبواب. قولوا مثلا الأرقام اللي ظاهرة معايا، أعلى رقم موجود معانا رقم 11. أعلى رقم لتحقيق العدالة عندكم رقم 11. فاحنا بنقول إن انتوا خلال 11 عدى هيكون عندكم تحقيق نصرة كبيرة جدا على الأشخاص اللي ظلموكم. وعلى فكرة النصرة دي ليها علاقة بوضعكم المالي، ليها علاقة باستقرار مالي انتوا على وشك تحقيقه، ليها علاقة بمكانة مالية، ليها علاقة بفرصة مالية، ليها علاقة ان انتوا هتقعدوا كده وانتوا مستقرين ماليا، ما عندكمش اي مشاكل مالية او بدعم من شخص ذو سلطة. انا شايف كمان يعني وجود ملك الدنانير كظل للنصرة بتاعتكم. يعني ممكن حتى ان رجل ذو سلطة مالية يدعمكم في الخفاء، او تعيدوا ليكم حقوق مالية، او يجيلكم مكاسب مالية حتى لو من اعدائكم. الاسباب بتاعت ربنا وبتختلف كتير، ولكن انتوا عندكم نصرة وتحقيق عدالة، واللي حواليكوا في منهم اللي متابعينكوا واللي عارفينكوا واللي مهتمين بقصتكوا واللي شايفين الظلم اللي انتم تعرضتم ليه، شايفين برضو ان العدالة في صفكوا وان انتوا عندكم نصرة قريب جدا. والنصرة دي هتلمس بوضع كبير جدا وضعكم المالي. طيب البعد الخامس بعد المصير العربة. 8 كؤوس، 5 كؤوس، فتى العصيان، 8 سيوف، 6 عملات. حلو. طيب يا مهيب بن الأسد، تأثير الأحداث اللي بتحصل دلوقتي في مصير حياتكم. أولا جاي هنا كارت ال8 كؤوس، وال8 كؤوس جاية مع ال8 سيوف. فكأنكم بتخرجوا من وضع كنتوا عالقين فيه، كأن كان في قيود بتقيدكم، أو مشكلة كبيرة. ممكن حتى عند البعض منكم كان عندكم مشاكل قانونية وكنتوا معرضين لخطر السجن
ده البعض، مبقولش كلكم. ممكن بعض منكم كان عندكم قيود سواء أسحار، ممكن بعض منكم كان عندكم ديون والتزامات مالية. كل ده انتوا ماشيين في الخطوات الصحيحة للخروج من القيود دي. يعني انتوا في الوقت الحالي بتاخدوا الخطوات الصحيحة لفك القيود دي، ايا كانت القيود اللي عليكم ايه. لو مشاكل قانونية هتتحل، لو ديون بمشيئة الرحمن هتتسد، لو ايا كان هي ايه، انتوا ماشيين في الطريق الصحيح عشان تتخلصوا من القيود دي. وجاي هنا كارت العربة مع كارت فتى العصيان. فهنا بنقول ان انتوا هيكون عندكم مسؤولية اعلى الفترة اللي جاية. ممكن البعض منكم هتحصلوا على وظيفة هيكون فيها ناس شغالة تحتكم. تمام. طيب واللي ما بيشتغلوش ربنا هيسخر لكم ناس تخدمكم. العربة مع فتى العصيان كده، يعني في ناس هتخدمكم او هتشتغل تحتكم او هتساعدكم في شغلكم او هتخدمكم في الوصول لحاجة انتوا عايزينها. بس من الاحداث اللي انا بفكر ازاي ان انا اقولها اللي ظهر قدامي ببعد المصير، هي كارت 5 الكؤوس، لان جاي معاه كارت 6 عملات. فاحنا هنا بنقول ان في ميراث انتوا هتحصلوا عليه، في فلوس جايه لكم، في ميراث انتوا هتحصلوا عليه، فلوس جايه لكم. ولكن الميراث ده جاي عن حدث انفصال مؤلم. يعني الميراث ده ممكن يكون حدث الوفاة ده حد عزيز عليكم او هتزعلوا بوفاته. طبعا هي كلها توقعات وهدف الترفيه، ولا يعلم الغيب الا الله، فما تتضايقوش. انا بقول بس اللي شايفه، والله اعلى واعلم. البعد السادس بعد الكشف الروحاني، الساحر، الامبراطورة، 10 سيوف، 6 سيوف، عملتين، المحاكمة. طيب البعد السادس بعد الكشف الروحاني، تأثير العالم الروحاني عليكم ايه؟ سواء عوارض، سحر، حسد، تدخلات الروحانية. ظاهر كارت الامبراطورة. الامبراطورة هنا ظاهرة بوابة النفس، ففي سلطة روحانية قوية جدا، أنثى، ملكة قوية علوية. ملكة علوية دي ممكن نجم، خلي بالكم. ملكة علوية في الكشف الروحاني ممكن الأسير بتاع نجم، ممكن أسير نجم أو نجم أسيري. دي حاجات مش عايزين نتكلم فيها كتير، بس شايف في حاجة علوية بتخدمكم قوية جدا. الحاجة دي بتساعدكم في استعادة التوازن، استعادة التوازن المالي، حل مشكلة مالية وحل كل مشاكلكم المالية تقريبا، وتحديدا اللي عندهم ديون. على فكرة روحانياتكم بتساعدكم لسدادها. كارت الساحر ظاهر هنا وجاي معاه كارت الست سيوف. يعني في حد بيعمل لكم زي سحر عشان تسيبوا مكان انتوا فيه، في طاقة سحر بتتعمل لكم عشان ترحلوا من مكان انتوا فيه او تسيبوا مكان انتوا فيه، سواء كان المكان ده عمل او كان المكان ده بيت او ايا كان. والنتيجة ظهر هنا 10 سيوف، نهاية مؤلمة. تمام. نتيجة كارما. يعني هنا بنقول ان في كارما هتشكل نهاية مؤلمة لحد ممكن ظلمكوا بس عزيز عليكوا في نفس الوقت، وموته هيكون حدث كارمي ونهاية مؤلمة
بس مستحقة. البعد السابع بعد السماء، الشيطان، 5 سيوف، 9 سيوف، 3 كؤوس، ملكة السيوف، 9 عملات. البعد السابع بعد السماء، رسائل الملائكة ورسائل السماء. هنا جاي كارت الشيطان مع ايه بقى؟ مع ال3 كؤوس. فكأننا بنقول ان في مؤامرة شيطانية عندكم من طرف ثالث في علاقتكم مع الشريك. ممكن بقى اسحار، ممكن اشياء كتير جدا، رصد شيطاني او مؤامرة، حد بيكيد لكم، بيخطط لحاجة. بس في مؤامرة، احذروا من تدخلات الطرف الثالث في علاقتكم مع الشريك. حتى لو مش طرف تالت، يعني علاقة ثلاثية، مش شرط يكون علاقة ثلاثية، حتى لو من أهل الشريك أو صديق عند الشريك أو حد بيعمل مشاكل بينكم وبين بعض. كمان شايف هنا 5 سيوف، إن كنتوا عندكم نهاية حرب، في حرب انتوا كنتوا فيها أو صراع انتوا كنتوا فيه. الصراع ده بينتهي تماما. تمام. والصراع ده بشكل كبير بالنسبة لكم كان مع امرأة، ملكة السيوف. يعني امرأة كانت رافعة السيوف في وشكوا، أو امرأة كانت بتحاربكوا، أو امرأة كانت هي أكبر عدوة ليكوا. طبعا زي ما بحب أذكركم دايما إن الطاقة اللي بقرأها دلوقتي طاقة عامة للرجال والنساء. أنا شايف هنا إن انتوا كان عندكم عداء شديد مع امرأة، ولكن هتخرجوا من العداء ده بأقل الخسائر ومنتصرين نوعا ما. بس شايف 9 سيوف، شايف ان كنتوا الحالة النفسية مش حلوة قوي. ممكن يكون عندكم شعور بالحزن ناتج عن الوحدة، ناتج عن انتم مش حاسين ان حد حاسس بيكوا، حاسين ان محدش فاهمكوا، حاسين ان انتوا لوحدكم معظم الوقت، حاسين ان انتوا مفهومين غلط من اقرب ناس ليكوا. ذكريات قديمة، طاقات سلبية، كلها ناتجة عن الوحدة والنهايات السيئة اللي مريتوا بيها، وحتى الموقف اللي هيحصل معاكم الفترة اللي جاية والله أعلى وأعلم. وشايف هنا 9 عملات، إن هيكون برضو عندكم الفترة اللي جاية في وفرة مستحقة. يعني بصوا حتى تلاقوا هنا جاي 9 سيوف مع 9 عملات. يعني بقدر الشعور بالحزن على الوحدة اللي انتوا هتشعروا بيها أو على ألم الوحدة، بقدر ما هيكون عندكم أموال، أو بقدر ما هيكون عندكم وفرة، أو بقدر ما يكون عندكم إمكانيات مالية كعوض من ربنا أو كدعم من ربنا أو كمقابل للوحدة أو للألم اللي بتشعروا بيه. رقم 9، رقم 9 يعني حجم الألم حجم الخير. طيب تعالوا بقى نشوف الجزئية التانية من القراءة، اللي حصل معاه أو بيحصل معاه أو حاسس إن حاجة زي كده أو هيحصل معاه حاجة زي كده. زي ما بحب أقول لكم التعليق بتاعكم بيفرق معايا جدا، واللي عايز يستقبل الطاقة يكتب أستقبل في التعليقات عشان يشبك طاقته بطاقتي. وتعالوا نشوف الجزئية التانية من القراءة، وهي قراءة الفنجان. بسم الله. الحالة النفسية شايف إن هي كويسة، مش شايف إن هي وحشة. يعني شايف في تحسن كبير في الوضع النفسي، بس مش أحسن حاجة. المصداقية يعني مش أحسن حاجة. وبرضه بنذكر إن الاكتئاب ظهر معانا في التاروت، فهنا مش أحسن حاجة. بس نشوف، أنا شايف سيولة مالية. طيب نشوف أحداث الفنجان.
يا جماعة في حد بيراقبكم، في حد بيراقبكم، ممكن على السوشيال ميديا، وممكن كمان يكون الحد ده زي اللي بيفتح طاقة عنكم، أو بيسأل حد عن طاقتكم، أو بيسأل روحانيين عنكم. الحد ده امرأة على فكرة، وامرأة من نفس برجكم. يعني انتوا برج الأسد، وهي امرأة برضو برج الأسد، يعني امرأة من نفس برجكم، وفيها شبه منكم في حاجات كتير، وفيها حسد ليكوا في حاجات كتير. عينيها سودة، عينيها وحشة، يعني عينيها حاسدة وعريضة كبيرة. عندكوا هنا استجابة أمنية ليها علاقة بتوقيع ورق، يعني في استجابة أمنية ليها علاقة بتوقيع ورق. وكمان الأمنية دي، بصوا تحت في الحالة النفسية تلاقوا الفنجان من تحت أبيض، زي الأمنية دي لما هتحصل أو هتستجاب أو الورق ده هتوقعوه، زي اللي هيحصل تحسن في الحالة النفسية. وفي الفنجان كل ما بيحصل تحسن في الحالة النفسية أو كل ما بيتحول للون الأبيض كده، طبعا بيتحول المية اللي انتوا شايفينها تحت دي اللي هي بتعبر عن السيولة المالية. ايه السيولة المالية؟ السيولة المالية مش الأموال اللي في البنك، السيولة المالية الأموال اللي بتتصرف، مصاريفكو أو مصروفاتكو اللي انتوا بتصرفوها بشكل يومي. في امرأة عندكم على فكرة، امرأة وشكلها لطيف قوي، يعني دايما حتى تلاقوها بتتكلم بلطف، بتبان لطيفة، بس بتحاول تعرف أخباركم دايما، يعني دايما بتقرب منكم عشان تعرف أخباركم، وبتتكلم عنكم وحش مع الناس اللي بتكرهكم أو مع أعدائكم، كأنها بتقرب منكم بلطف تعرف نقاط ضعفكم وتبلغها لحد تاني من اللي بيكرهوكم. المرأة دي قريبة منكم، وشها فيه علامة مميزة، كأنه وشها يعني زي اللي كبير شوية أو عريض شوية، وفي نفس الوقت دقنها نحيفة أو حاجة زي كده. ممكن تكون بيبي فيس عند البعض منكم، اللي هو حد ملامحه طفولية. في كارما، أنا بأكد يا جماعة إن في كارما وحشة هيتعرض ليها حد ظلمكم أو أذاكم، كارما وحشة جدا. وبصوا هنا هتلاقوا حاجة غريبة، لو إن الكارما دي لما هتتحقق هيجيلكم شعور مختلط. يعني الكارما دي لما هتشوفوها بتتحقق في الحد اللي ظلمكم، هتحسوا حاجتين عكس بعض، زي اللي هتحسوا بسعادة كبيرة أو بفرحة كبيرة، وفي نفس الوقت هيكون فيه نوع من أنواع الحزن في بعض الأوقات، بس أكترية الشعور هو سعادة وراحة نفسية، وشايف سيولة مالية، شايف كمان إن الدايرة بتنضف، المحيط بتاعكو بينضف، بيخرج منه علاقات سامة أو طاقات سامة. يا جماعة لو انتوا شايفين اللي أنا شايفه هتستغربوا والله. يعني شايف حاجة مش عارف أقولها إزاي، عشان هو أصلا اللي بيظهر في الفنجان عبارة عن رسومات كنوع من أنواع الفن، يعني أصعب من الفن التجريدي اللي بيسمعوا عن الفن التجريدي. وأنا أساسا رسام تجريدي، يعني برسم لوحات فن تجريدي، فأنا فعلا شايف رسومات. لما أجي أقول أي حاجة ممكن بعضكم يقول ده بيقول حاجات من دماغه أو روحانيات أو هواجس أو أصوات بيسمعها في ودانه، ولكن دي حاجات أنا شايفها فعلا رسومات.
أنا شايفها وبشرحها، بشرح معناها الرمزي الروحاني كتفسير روحاني لرموز شايفها قدامي. فأنا شايف هنا حد بيصرخ في السماء، صرخة في السماء، شايف زي وجه كده ضخم، تمام، بيصرخ في السماء. السماء يعني ايه مش عارف، دي حاجة روحانية بتحصل عندكم، ليها علاقة بحد اتظلم، ليها علاقة بحاجة كبيرة بتحصل في حياتكم روحانية، بس هي حاجة غريبة مش عارف افسرها. انا قلت اقول لكم الرمز، يمكن انتوا تفهموا المعنى ده، لان انا مش عارف يعني ايه حد بيصرخ في السماء. الملائكة اكيد ما بتعملش كده، والموتى مش عارف، ممكن يكون عندكم حد مات وهو مظلوم او مات وهو ظالم، في حاجة غريبة بتحصل عندكم. يا جماعة، في هدية جايالكم برضه من السما. شايف كأن في حاجة هي أشبه بالفلوس، تمام، أشبه بالفلوس بتسقط من السماء، وشايف إن هي مبلغ كبير جايلكوا غير متوقع بتدابير ربنا سبحانه وتعالى هتحصلوا عليه. البعض منكم هيكون عندكم سفر، والسفر ده على فكرة هيكون لدولة إفريقية. البعض منكم هيكون عندكم سفر لمكان في أفريقيا. بس يعني بص، الصورة المالية كويسة، مش هيكون عندكم أي مشاكل في الوضع المالي، والحالة النفسية بقت متأرجحة، بقت أكترها أحسن من الأول بكتير. شفنا الأول، ارجعوا الأول الفنجان هتلاقوا الحتة دي كانت سودة، دلوقتي بيضت شوية مع الأحداث، زوال هموم، كأن الأحداث اللي بتحصل بتفرحكم، بس هيتبقى شوية حزن ممكن يراودكم بين الحين والآخر على ذكريات انتم مريتوا بيها. بس بشكل عام في تحسن كبير في حالتكم النفسية. أتمنى تكون القراءة عجبتكم يا مواليد برج الأسد. ما تنسوش التعليق الجميل، وما تنسوش تشبكوا طاقتكم بطاقتي، اللايك والشير والاشتراك في القناة، وللتواصل هتلاقوا رقم واتساب في صندوق الوصف. شكرا ليكم، السلام.